It is 5 a.m. in the Bourj Hammoud neighborhood of Beirut. Georges has only slept a few hours. هذا الوسط لنا. وهاي البلا سكر لشيخ الشباب. Georges is a security guard, but since the beginning of the crisis, he's had to open this small shop. بدنا ناكل، نعيش عائلة، في عنا مصاريف، في عنا بيوت، في عنا أجارات، في عنا هاي الحياة. يعني إذا ما اشتغلتي أصلاً بتقعدي بالبيت، بتصيري بدك تمدي إيدك. دينوني بلا ما نتدين، نشتغل بعرق جبيننا ومنطعمي عائلتنا. Early each morning, Georges wakes his family and gets ready to go to his second job. شو حبيبي؟ كيفك؟ واعية؟ He lives with his wife and his 5 children. Everyone has to work, even the youngest child, who is 18 years old. بنتي ستريدا يلي أصغر شي بالبيت، هلا كمان بدها تلبس وتروح على الشغل لأنه نحن وقفناها على المدرسة. الوضع ما بيسمح نقدر ندفع مصاري، لا أوتوكار فينا ندفع، ولا القسط فينا ندفع، ولا كتب فينا نجيب. منتهيين على الآخر. It's time to go. حتى قهوتنا بنشربها يلا يلا لحتى نلحق نروح على الشغل من ورا عجقة السير. Since there is no electricity, Citrida puts on her makeup by the light of her smartphone. She's a beautician's apprentice and earns just 7 euros per month. As for Georges, since the devaluation of the Lebanese pound, his salary has dropped from 900 to 60 euros per month. لو بكفي ما بشتغل، بوعى من الساعة 5 كمان. عم بوعى من الساعة 5 للساعة 10 بالليل أوقات ببقى. لو بكفي أكيد. شو بدي أقول لك يعني؟ ما فيني أحكي أكثر من هيك. Georges and his family say they've had no help from the government. After 2 years of staggering descent, Beirut is on its knees. Lebanon is in perpetual crisis due to poor governance and corruption. The country's banking system has collapsed. The local currency has lost 90% of its value. There are shortages of fuel, electricity and medicine. Prices are skyrocketing. More than 80% of Lebanese citizens live below the poverty line. Georges is returning from work. It is 3 p.m. يعني أنا هلأ مضوى بنزين معي، عامل light ما بقاش فيه، صرت بارم 5 طرمبات ما حدا عم بيعبي، والتنكي صارت فوق ال 400,000 وما في. يعطيك العافية، عبي لنا ب 200,000. ما عبيت 10، أقل من 10. ما أنا معاشي 1,400,000، شو بدي أعبي يعني؟ إذا هاي 50,000 2 لتر بيوصلوني على الشغل، وكل لبكره فرج ورحمة. The family's struggles don't stop there. من بداية الأزمة عم نحرم حالنا أول شيء اللحمة، الدجاج، لأنه صار كتير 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 سعرهم غالي. بحسب مثلا إذا في عندي تنقول في شيء بالبراد، ما بجيب شيء تاني، بجيب شيء لكمله، ما بجيب شيء زيادة. بجيب مثلا تنقول عندي شو صار؟ قطعت الكهرباء. دايما هيك؟ ما في اساسا، منيح اللي بتجي، يعني بتجي نص ساعة ساعة، بتروح ساعتين ثلاثة عادي. Like most Lebanese people, Natalie must just make do. Night falls on Beirut. The country's collapse has led to rising insecurity and crime. Colonel Joseph Musalem is a spokesperson for the Internal Security Forces and says the situation is worsening. 135% في ارتفاع للسرقة، اللي هي عم نحكي المنازل، المؤسسات، عم نحكي أيضا قطع السيارات، الأشياء اللي ما كنا يعني ما كان لها أهمية بلبنان، قطع السيارات، الأسلاك الكهربائية، البطاريات، تبعول المجاري المياه. هذا نتيجة انخفاض العملة، صار كل شيء له قيمة. يعني اللي كان حقها 10 دولار يعني 15,000 ليرة ما كانت تعمل شيء، بينما ال 10 دولار هلا عم نحكي بال 200 او 300 ألف ليرة، صارت مربحة جدا للسارق. بس في عنا إرادة كتير قوية لمكافحة الجريمة. The police are trying to show that the situation is under control. But the signs are there. Security cameras are often out of order. We accompany a unit on patrol. لا بعد الصديق بيجي على راس النبح، إذا بدهم يفوتوا على راس النبح. The police don't seem able to police. هلا السرقات متفرقة بتصير بكل المناطق، يعني ما في تحديد، يعني حسب ما بكون منطقة. لا، بيروت كبيرة هلا. Poorly lit streets, defective equipment, a general lack of motivation. The police are also in crisis. But they aren't willing to talk. موضوع ما فيني، لا، هيدا جواب ما فينا نعلن، نحن ما بنقدر نجاوب. نحن معنا صلاحية، شو بيقولوا لنا الرؤساء بنشتغل، غير هيك ما فينا. No reliable statistics exist, but a high number of officers are thought to have quit. With salaries at barely 60 euros per month, it's hard to stay. As a result, many Lebanese people feel unsafe and are taking matters into their own hands. Old memories of the civil war now feel current. Georges was formerly part of a Christian militia and he's taken his weapon out of his closet. He regularly trains in shooting clubs. More and more citizens, including the young, have armed themselves. هي الدولة غايبة، plus انه ما في امان بقى، في زعران صار كتير وما في دولة تحمينا. يعني كرمال هيك انا بتمرن لحتى احمي حالي واحمي عائلتي. هذا هو السبب اللي بيجي بتمرن، ولو قادر وضعي مرتاح اكثر بجيب اولادي يتمرنوا كمان. It's closing time in Georges' neighborhood. Shop owners lower their roller doors and the streets begin to empty. Back at his shop, Georges waits for his daughter. ليش لهلا؟ هلا سكرت من الشغل. ايه يعطيك العافية، خوفتيني عليك، ضل مشغول بالي لحتى تجي. زعران كثير، بيلطشوا، بيزنخوا، بيلحقوها، بيسرقوا لها جزدانها، يعني كثير اشياء بتصير يعني. بخاف وبضل تكمل طريقي، لانه اذا بترد عليهم بصير مشكل، وهيك بتتطور الامور اكثر يعني. بصير هو بده يتدخل وخي بده يتدخل وهيك بتكبر المشكلة. It is 10 p.m. Georges adds up the day's business. Just 45 euros, which he immediately gives to his son. هاي مليون يا قلبي، عدهم بس. A security camera on the ceiling keeps watch. Already in such a state of decline, can the country fall any lower? البلد رايحة على دمار، على دمار شامل، رايحة على حرب، رايحة على جوع، رايحة على قتل، رايحة على فقر، رايحة على تعتير، ما بقاش في شيء. البلد خلص راحت، انتهى. لبنان في X X X، no لبنان. The country is disintegrating, and not just in the capital. We take the road towards the Bekaa Valley, a traditional agricultural region in the east of the country. Here, as elsewhere, queues in front of the bank are part of daily life. Customers are held hostage by banks. Their accounts are frozen and cash withdrawals are limited. In the wine-growing village of Kafraya, a young businessman defied the system. That man is Abdallah Asai. He held up his own bank to get his money back, $50,000 in cash. In the village coffee bar, the story made an impression. زعبونا من حد البنك كلنا سوا، والله العظيم عم بقول في واحد مجنون من كفريا فايت على البنك بده يولع البنك، وحياة الله معه قنابل ومعه فايت اخذ حقه حقه. هذا الفيديو اللي انتم طالع من البنك بتتذكروا؟ Abdallah was held for 3 weeks but released due to public pressure. شعور حلو اني انتصرت. اجمل يوم كان. Today he is considered a hero in his village. إذا في عن جد مودعين بدهم مصرياتهم، للحظة اللي كان هو فيها بهذا البنك جوا، كان لازم كل فروعة البنوك على الأراضي اللبنانية كلها سوا تكون مطوعة، كلها سوا. فنحن كثير بنفتخر بعبد الله إنه هو ابن ضيعتنا وطلع الوحيد بلبنان كله كان عنده الجرأة وقدر يعمل اللي عمله عبد الله وحصل على مصرياته. A few kilometers away, Abdallah's bank still bears the scars of the event. شفتي للبنك؟ عم بتصوري شو كاتبين؟ منظومة الفساد، عبد الله بطل، وحاطين لهم انه سراقين حرامية لهم هني للبنوكي وسلطة ارهاب، وفعلا هني هيك. يوم اللي جيت انا لهون في معي جالون بنزين 9 لتر وقننتين وقداحة، بس فتت لجوا انا، تركت المديرة ونائب المدير صاروا بنفس الغرفة، فتت عليهم، رشيت بنزين على الارض وعلى الطاولة، ومن هون طلعت العالم كلها لبرا، بس سكروا الباب صرت اضغط عليهم يحكوا مع الادارة تبعهم. اجت الدولة كلها سوا لهون، بده يضغطوا علي وبدهم يفوتوا لجوا الدولة وكذا، ما خليتهم. انا انتبهي، انا فليت من البنك، انا ماخذ مصرياتي، سلمتهم لمرتي، فلت مرتي من هون، انا طلعت سلمت حالي. والله. Even in front of the bank, we are interrupted by supporters. عبد الله بطل، بطل وحش عبد الله. يلا روح قبل ما نطلع. بدك شيء؟ بنشوفكم حبيب قلبي. Abdallah was able to recover his money, but the trial isn't over. He travels to Bekaa's administrative capital, Zahle, for a court hearing. Despite his legal troubles, he has no regrets. ما بعرف العالم من شو خايفاني مثلا. أنا مش عارف العالم من شو خايفاني، يعني مثلا إنه انحبس، انحبس. أنا مش فايت أسرق، أنا فت أخذت مصرياتي. فت عليكم بالقوة، okay فت عليكم بالقوة، بس ما أنتم اللي جبرتوني إني استعمل القوة معكم. The court and the bank wants to wrap up Abdullah's case quickly. He could avoid prison by paying a fine of 10 euros. After the hearing, Abdullah leaves with his lawyer, Dina. شو عبد الله، كيف كان اليوم؟ تمام الحمد لله، بوادر خير إن شاء الله، الحمد لله كل شيء تمام. نحن بقلب الجلسة التحقيق اللي صارت، الرئيسة أماني سلامة قاضية التحقيق تمنت إنه يصير في حل من هيدا النوع، إنه البنك يتراجع والموظفين يتراجعوا، بمعنى إنه نحن نكون عم نطلع بجو إيجابي رغم كل هيدا الجو السلبي اللي موجود بالبلد، خاصة إنه هيدي قضية إنسانية منا قضية بخاطره راح أعملها. يعني هيدا مثل انتصار؟ صح، انتصار وأكثر من إنه انتصار فيك تعتبريه. بالنسبة لإلي أنا، بالنسبة لغيري ما بعرف، بس أنا بالنسبة لإلي أنا هذا أكثر من انتصار. The case is not yet over, but the message is clear. The banks want to keep this from causing more of a stir at all costs. Further north in Tripoli, survival looks different. Tripoli, the country's second largest city, is the poorest city in the Mediterranean basin. Here in this port city, half of the population is unemployed. People sell off their personal belongings and sell cans of petrol on the black market. Even the scooters are emaciated. In Tripoli, there are no prospects except for the sea. For the first time in the country's history, many Lebanese people have been trying to reach Europe in makeshift boats. Mehdi is one of them. The lockdown is over. He owns a small auto shop. جبت الكاليبرو، اعطينا الكاليبرو. But he's no longer able to get by. قبل الأزمة كنت أعمل يومية 50 دولار، 100 دولار، 70 دولار، 80 دولار، يعني الحمد لله مستورة وموفية معنا. هلا 10 دولار ما عم نقدر نعمله. هلا امبارح غلوا البنزين وغلوا المازوت وغلوا الاتصالات وغلوا الاشتراكات. وهلا أحلى شيء السفر، الواحد إذا بيصح له يسافر من هالبلد ليقدر يبعت مصاري على البلد ويقدر يعيشها يوقفها على رجليها بيكون تمام. Mehdi lives in the working class neighbourhood of Mina near the port. شو أمي كيفك؟ شو طمنينا عنك؟ He lives alone with his mother. شو أخذتي الأدوية تبعونك؟ لسه في دواء. She is sick and he has to take care of her. عايشة على المسكنات والأدوية والفيتامينات، كله نار هولي. مشان هيك بده يطفش ويروح. بركي هيك الله بيسر له مشان نأمن حق الأدوية. Mehdi has other reasons to take to the open sea. His wife and daughter have been in Australia for 2 years. He talks to them every day. شو بابي؟ كيفك حبيبي، تمام؟ الحمد لله. طمنيني الجو عندكم كيف؟ منيح. ما اشتقتي لهون؟ بلا مشتاقة لهون كثير. بدك شي يا روحي؟ الله معك. باي يا روحي. باي. Mehdi would like to join them, but they are there illegally. هلا الاتكال على رب العالمين، ممكن اذا اخذوا الاقامة ايه بطلع لعندهم، بيعملوا لي مشاوير، بس انا لارجع اطلع لعندهم ما بيطلعوني، يعني ما بيقدروا ياخذوني لانه هن عايشين هلا على حساب اخواتهم. A few months ago, Mehdi tried to cross the Mediterranean in secret. He and 82 neighbours bought a small boat and left for Italy, but the trip went badly. نحن لما شلحونا اليونانية بهذا البلم شلحونا هون، لك بعود على البحر، عن البر، نص البحر شلحونا. ما بنعرف سماء وماء، ما بنعرف نحن وين، ما بنعرف نحن وين ابدا. يلا شو عملوا فينا يا عبودة؟ غرقونا، لا عشطونا، راحوا المصريات، راحوا التليفونات، سرقوا لنا كل شيء، ولا اكل ولا شرب. 25 طفل، صرنا 3 ايام بالبحر. من ايطاليا جابونا، من ايطاليا، على حدود ايطاليا اخذونا، بحدود ايطاليا جابونا. بيكرهوا العرب. And the ordeal didn't end there. قام اجوا اليونانية اخذونا وشلحونا هون على شواطئ تركيا. ليك الزوراء تبع الاتراك، هلا بيجوا اخذونا هون الاتراك، وفوق هيك ترحمنا انه اجوا الاتراك يساعدونا، قام زودوا علينا، حبسونا شهر عندهم. انه ليش؟ ظلم، كله ظلم ظلم. As Mehdi recounts the journey, his fellow travellers pay him a visit. شو معلم؟ Raba and Ahmed took to the sea with their two children, including their baby, who is sick. وين بدنا نروح؟ بدنا نروح على المونيا، على ايطاليا؟ بدنا نروح على ايطاليا. يلا. هو خطر، بس انا اولادي اثنين عايشين بخطر هون اكثر ما يكونوا عايشين خطر بقلب البحر. خطر بقلب البحر انه من عند الله، يعني الموت بيجي، بس هون من المستشفيات ومن الحكمة ماني عم بقدر احكم اولادي. انا البيبي مصطفى عنده كل شهر مستشفى. ما هون عم يعيشونا، عم يموتونا، بس عم يموتونا على البطيء. هلا بهالحرب اللي عم تصير عندنا هون، حرب الاقتصاد، عم يموتونا على البطيء. ما حدا بيحس بالفقير. يعني لو عم يجوا يشوفوا احوال الفقير هون كيف عايش، كيف اوقات ما في عم يقدر يطعمي وليده اخر الليل. Like Mehdi, they sold everything to pay for their trip, but they're determined to try again. لا، ما بخاف، لأنه اللي صار معنا ما حدا متوقعه، أوسع الأحوال اللي صارت معنا، على شو بدي خاف بقى؟ بدنا نجرب مرة ومرتين وثلاثة لحتى ما تزبط معنا. يعني أكثر ما فيها نموت بالبحر، أنا قبلان نموت بالبحر. بدي ضحي، يعني في كثير عالم قالوا لي إنه حرام تضحي بأولادك. أنا ما نفرقوني معي، خلص اختنقت لأن هون ما في غير الجحيم. Forget about Lebanon. Go as far away as possible. Many now think that the only option left is to leave. Despite the risks of a sea crossing, Mehdi is waiting for his next chance.